السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في مدونة الإعلاميات للجميع. اليوم إن شاء الله تعالى غادي درس جديد حول موضوع واحد الموديل اللي هو موديل كي تري امبورطون اللي هو الموديل ديال مايكروسوفت اوفيس وورد. غادي نتعلموا كيفاش نتعاملوا مع هذا البرنامج، واول درس ان شاء الله هو غادي نشرحوا هذا الواجهة ديال البرنامج والمكونات ديالو اللي هي كنخدموا بها. اول حاجه بغيتكم تعرفوها هو ان فاش كنبغيو نديماريو او اي برنامج كنبغيو نخدموا به الا وعندنا مجموعه من الطرق اللي ممكن نحلوا بها هذا البرنامج. بطبيعه الحال اول طريقه اللي هي طريقه سهله جدا هو ان فاش كنلقاو الايقونه او ليكون ديال البرنامج في البيرو كنديروا عليه ان دوبل كليك بلا سوري وكيتحل لنا البرنامج بطبيعة الحال باش نخدموا به. احنا اليوم البرنامج اللي كنهضروا عليه هو المايكروسوفت اوفيس وورد، واللي لاحظتوا انه غير متواجد بالبيرو ويندوز، ولكن عندنا في لاباغ دي تاش. ممكن نكليكي عليه هنايا في لاباغ دي تاش ان سول كليك بطبيعة الحال الى عندي في لاباغ دي تاش، ولكن الا ما عنديش في لاباغ دي تاش ممكن نمشي نقلب عليه في القائمة الرئيسية اللي هي قائمة ابداء لو مني ديماغي. كنمشيو نكليكيو على تولي بروغرام بطبيعة الحال وكنمشيو لواحد الدوسي ديالو اللي هو دوسي مايكروسوفت اوفيس، وكيطلع ليا المجموعه ديال لا سيغي ديال لوفيس اللي كنخدموا بها. البرنامج اللي غادي نشرح لكم الواجهه ديالو اليوم هو مايكروسوفت اوفيس وورد 2007. غادي نديرو عليه ان سول كليك بطبيعة الحال تيتحل البرنامج. الا تعذر عليكم تلقاو البرنامج في لاباغ دي تاش اولا في المنيو ديماغي يمكن ديروا عليه ريشيرش، يعني هنايا وتكتبوا اسم البرنامج، اسم لو فيشي ديكزيكيسيون اللي هو وين وورد. فاش كنكتبوا وين وورد تنديروا تيطلع لينا تنكليكيو عليه بطبيعة الحال تيتحل لينا البرنامج. اولا يمكن نلقاوه مباشرة عندنا في البيرو. هادشي الا كنا درنا لي راكورسي في البيرو كليك دغون فيفر راكورسي بيرو كري راكورسي، الا لقيناه في البيرو دوبل كليك مباشرة بطبيعة الحال تتحل. وكما لاحظتوا عندنا 4 طرق باش كنحلوا هذا البرنامج اللي هو مايكروسوفت اوفيس وورد 2007. اللي بغيت نوصل لكم هو ان هذا البرنامج هذا هو فيرسيون ديال 2007، يعني ان قبل منه كانوا بزاف ديال لي فيرسيون قدام. نذكر على سبيل المثال 2003، وحاليا راه كاين برامج دي فيرسيون اخرين بحال 2010 بطبيعة الحال كاينه 2011. وبطبيعة الحال البرنامج بشكل عام الا كنا تعرفنا على الواجهة ديالو فكيسهل علينا التعامل معه والتعامل مع الدروس اللاحقة. اول حاجة فاش كنفتحوا البرنامج اي فونيتر كما كانت، وانا بطبيعة الحال في هذه الدروس كنستهدف واحد الفئة كبيرة جدا في المجتمع ديالنا اللي بطبيعة الحال باقي غايبة عليهم ما يسمى بالانفورماتيك، وباقي عندهم جهل بالدروس ديال الاعلاميات وما كيفهموش بزاف الاعلاميات. بطبيعة الحال ما كنهضرش على الناس اللي هما تري ديفلوبي وعارفين بزاف الحوايج، هذوك شكل اخر. انا كنستهدف الناس اللي بطبيعة الحال في حاجه الى التعرف الاعلاميات، لان الشعار ديال المدونه ديالي هو ان الاعلاميات للجميع، يعني ان خص الجميع الناس يعرفوا الانفورماتيك، يعرفوا يتعاملوا مع الاورديناتور، لان هذه هي لا تكنولوجي ديال اليوم والتي خصنا نتادابتاو معها ونعرفوها. اول حاجه اللي كتلاحظوا عندنا اي برنامج كتحلو الا وكيعطيك ما يسمى بين فونيتر نافذه. هذه النافذه بطبيعة الحال تنقصدوا بها نافذه ديال البرنامج. اي نافذه كما كانت كتلقاو فيها سكون ابيل دي بوطون ستوندار. عندنا لو بوطون فيرمي هو هذا كنسدو، يعني كيسد لينا البرنامج. الا بغينا نحلو كنعاودو نديرو ان دوبل كليك باش كيتعاود يتحل البرنامج. عندنا لو بوطون ريستوري، هاد البوطون هذا الدور ديالو هو كيصغر ويكبر، الا عاودنا كليكينا كيكبر. وعندنا لو بوطون ريدوير بطبيعة الحال تيصغر ليا البرنامج تيجيبو لاباغ دي طاش تنعاود نكليكي عليه تيطلع. عندنا لاباغ الفوقانيه، هاد لاباغ كتسمى لاباغ دو تيتر. علاش هاد لاباغ سميتها لاباغ دو تيتر؟ لان الوقيته فاش كنكونوا خدامين سيبوزون كتبنا واحد الموضوع معين بطبيعة الحال وبغينا نديرو لونغوجيسترومون نسجلو، فاش كنبغيو نسجلو كنديرو اونغوجيستري بطبيعة الحال. دونك الا درت اونغوجيستري
غادي نسجل من طبيعة الحال في واحد الاسم اللي هو اسم اللي غادي نعطيه لهذا الفيشي ديالي. هنايا الا لاحظتوا طلعت لي واحد الفونيتر سميتها نون دو فيشي، بطبيعة الحال غادي نسميوه اسي وغادي نديرو اونغوجيستري. انا سجلت بطبيعة الحال، وإلا لاحظتوا هذيك بلاصة دوكيمون ولات عندنا اسي، دونك سي بور سيت ريزون لهذا السبب كنسميو هذه لابار دو تيتر. عندنا عاود من غير لي بوطون ستوندار اللي هو فيرمي ريستوري ريدوير، عندنا ما يسمى بلا بار داكسي رابيد هي اللي كنشوفوا عندنا الفوق هنايا، فيها في لوفيرتور ديال الوورد باغ ديفو فيها لو بوطون انغوجيستري، فيها انولي وفيها ريتابلير. بطبيعة الحال بالامكان ديالكم انكم تزيدوا يعني ايقونات اخرى دي كوموند اخرين في لا بار داكسي رابيد. ممكن نكليكي وندير نوفو، بطبيعة الحال تتزاد عندي نوفو، ندير اوفرير تتزاد اوفرير، ندير مثلا ابيرسو تتزاد ابيرسو الى اخره، ندير مثلا باغ اكزومبل غرامير اورتوغراف تتزاد غرامير اورتوغراف. دونك هذه سميتها لا بار داكسي رابيد. هاد لا بار داكسي رابيد علاش سميتها لا بار داكسي رابيد؟ لان فيها دي كوموند اللي كندخل ليهم بشكل سريع. مثلا سيبوزون بغيت ندير اونغوجيستري، عوض ما نمشي لو بوطون اوفيس ونقلب على اونغوجيستري كنلقاها ديريكتومون قدامي تندير عليها كليك. سي لا ميم شوز بور اوفرير، الا بغيت نحل شي حاجه ميم شوز بور نوفو انسي دو سويت. واحد المساله مهمه هو ان اي كوموند باش كنبغي نعرف الدور ديالها كنمشي بلا ستوري وكنتسنى واحد شويه وكيعطيني لا سينيفيكاسيون ديال ديك لا كوموند ولا لو رول ديالها. هاد لا بار داكسي رابيد ممكن نكليكي وندير ليها افيشي لا بار داكسي رابيد او دو دو ريبون. لاحظتوا كننزلوها من الفوق كتولي تنزل عندنا لتحت، ولا تندير لها افيشي او دو ريبون تتعاود تطلع عندنا الفوق. عندنا ما يسمى بلا بار ولا لي زونغليت اللي هما لي زونغليت دو موني. عندنا اكوي، عندنا انسيرسيون، عندنا ميزون باج، ريفيرونس بطبيعة الحال، بوبلي بوستاج، ريفيزيون، افيشاج. وهنايا لا لاحظتوا غادي نرجعوا لاكوي. شاك موني مثلا اكوي الا كليكيت عليه الا هو كيعطيك لو ريبون ديال اكوي، سيتادير يعني لونسومبل دي كوموند اسوسي او موني اكوي. مشيتي لانسيرسيون ان انسومبل دو كوموند كي سون اسوسي او انسيرسيون ميزون باج انسي دو سويت. دونك هادي كتسمى لي زونغليت كيتسموا لي زونغليت دو موني، وشاك اونغليت عندها علاقه مع مجموعه من لي كوموند اللي كيتعلقوا بها. من غير وهذا عندنا هاد لونسومبل لي كوموند اللي كيتعلقوا بشاك اونغليت كيتسموا لو ريبون، هذا كنسميوه لو ريبون. وهاد لو ريبون الا درتي كليك ضغطه هنايا درتي غير لو ريبون كتلقى كيتماسكا لو ريبون، عاودتي درتي كليك ضغطه غير لو ريبون الا هو كيعاود ثاني يتافيشا. بالنسبه لهاد لابار، هاد لابار اوريزونتال و فيرتيكال هادو كيتسموا لي ريغل. هاد لي ريغل كنجيبوهم للمنيو افيشاج كنديرو ريغل. الا مشينا لافيشاج ودرنا ريغل دونك تيجيو عندنا لي ريغل. الا عاودنا درنا افيشاج ريغل دونك تيتماسكا. دونك هادو بو افيشي ولا ماسكي اش لي ريغل. عندنا عاوتاني هنايا سكون ابي لا بار دو ديفيلمون. لا بار دو ديفيلمون كنقولوا ليها لا بار دو ديفيلمون كنقولوا اسانسور، c'est-à-dire il nous permet de visualiser le contenu de la page et il défile le contenu en haut, en bas ou à gauche à droite بالنسبة للبار horizontal. بشكل عام فاش كنحلو لا فونيتر ديال الوورد كنلقاو واحد الصفحه بيضاء. هذيك الصفحه بيضاء هي فاش كنديرو الكتابه، هي فاش كنكتبو اي حاجه بغينا. ومن طبيعه الحال لو دوكيمون اللي حنا قدامنا دابا حاليا كنشوفو ما يسمى بلو كيرسور اللي هو هذا كيتسمى لو كيرسور ولا لو بوين دانسيرسيون. الدور ديالو هو لاسيزي يعني تنكتبو به. دونك كتلاحظوا دابا حنا كنكتبو بلو كيرسور. وفاش كنكونوا كنديروا لاسيزي بطبيعه الحال فاش كنبغيو نرجعوا للسطر تنديروا اونطري. حوايج اخرين بطبيعه الحال غادي نتعرفوا عليهم بعد. دونك هذا لوبجي اللي كيكتب باختصار سميتو لو كيرسور ولا لو بوين دانسيرسيون. هاد لوبجي هذا اللي كنحرك دابا بلا سوري سميتو لو سيليكتور. علاش؟ حيت كنديروا به لا سيليكسيون، كنكليكي كندير لا سيليكسيون ديال هاد لومو.
وإلا خرجت على الصفحة البيضاء كيبان لي السهم. هذا السهم كيتسمى لو بوينتور. كيتسمى لو بوينتور. بشكل عام غير باش نعرفكم على بالنسبه ل ان دوكيمون اوفير، بطبيعه الحال عندنا لافيشاج باج، هو فاش كنديروا لو تريتمون دو تكست. عندنا لافيشاج بلان ايكرون، بطبيعه الحال تعطيني ايكرون كبير اللي بنعاودو نديرو فيرمي. عندنا لافيشاج ويب، لافيشاج بلان، لافيشاج برويون. حنا من طبيعه الحال فاش كنحلو الميكروسوفت اوفيس وورد الا وكنمشيو نديرو لافيشاج باج، يمكننا من طبيعه الحال في هاد لا فونيتر يمكننا نتحكموا في لا زوم ديال لاباج ديالنا بالزياده. هنايا بليس تمشيو لموا تنتحكموا في لا زوم ديال لاباج. واللي كنشوفوا لتحت من طبيعه الحال هذه كتسمى لا باغ ديتا. لا باغ ديتا علاش لا باغ ديتا؟ لان كتافيشي ليا الحاله ديال لو دوكيمون ولا ليطا ديال لو دوكيمون ديالي، سيتادير لو نومبر دو باج، نومبر دو مو، لا لونغ كورونت، انسي دو سويت. يعني مجموعه من الاشياء اللي كنكونوا كنحتاجوها فاش كنكونوا خدامين في هذا لو دوكيمون. هذا بشكل عام يعني لونفيرونمون ديال مايكروسوفت اوفيس وورد. نسيت حاجه اخرى بغيت نعاود نشوفها معكم، هي بالنسبه لاجو ديال لوطخ كوموند اللي ما عندناش في هذه القائمه. هنايا بطبيعه الحال زدنا دي كوموند، ولكن لحقنا على شي كوموند اللي ما عندناش هنايا. ممكن نجيبوها من بوطون اوفيس. كنمشيو لاوبسيون وورد من طبيعه الحال، كندخلوا الاوبسيون وورد، كنمشيو نقلبوا على بيرسوناليزي. فاش كندخلوا بيرسوناليزي كنجيو نديرو توت لي كوموند. نفترض اننا كنبحثوا على واحد لوبجي اللي سميتو تابيلاسيون، دونك غادي نكليكيو ندير لا لتر تي باش نربح الوقت، ودغيا يطلعوا ليا لي كوموند اللي بادين بالتي، وكنقلبوا على تابيلاسيون. انا لقيتها كنكليكي عليها كندير لها اجوتي، كتزاد عندي هنايا، كنديروا اوكي بطبيعه الحال، وكنلقاوها دخلت عندي هنا. بعد المرات تنكونوا تنبيرسوناليزيو لا باغ داكسي رابيد، وكنبغيو نرجعوا ليطا انيسيال، سيتادير كي كانت لا باغ في لوفيرتور ديال الدوكيمون ديالنا. ممكن نعاودو نرجعوا لو بوطون اوفيس، نمشيو لاوبسيون وورد، ونجيو مباشره لبيرسوناليزي، ونمشيو نقولوا غي انيسياليزي. كيرجع لينا كيقول لي ايد فو سور دو فولوار ريتابلير لو كونت، نقول ليه وي، وكيرجع ليا لا باغ داكسي رابيد ا زيرو، سيتادير كي كانت في لو ديبي دانستالاسيون ديال مايكروسوفت اوفيس وورد. هذا بشكل عام يعني واحد النبذه على لونفيرونمون ولا لا فونيتر ديال مايكروسوفت اوفيس وورد. بطبيعه الحال في الدروس اللاحقه غادي ان شاء الله درس بدرس نحاولوا نتعرفوا على كيفاش نخدموا بهذا البرنامج اللي هو برنامج زوين بزاف وغادي ينفعكم في حياتكم. نتمنى ان هذا الدرس وهذه النبذه تنفعكم. السلام عليكم ورحمه الله.